السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وانتم تشاهدوا فيديو اليوم. فيديو اليوم عن مركز البرتقال والليمون. أولا نغسلوا البرتقال تاعنا مليح مليح ونشفوه، بعدها نبشروا البرتقال تاعنا بشر خفيف، ما نوصلوش الحبة البيضاء الخشية جاية مرة. بعد ما بشرناه مليح راح نضيفو عليه السكر ونخلطوه مليح باش يندمج المبشور تاعنا مع السكر. بعد ما خلطناه مليح راح نقطعو حبات البرتقال باش نعصروهم، نقسموهم الى نصفين. طبعا هادو حبات البرتقال اللي بشرناهم قبل. ودوكا نعصروهم. هذا هو المركز تاعنا. بعدها نزيدوه على المبشور اللي درناه مع السكر ونخلطوه مليح. بعدين نغطوه plastique alimentaire ونخلوه يبات ليلة كاملة، وخاصني كل مرة نحرك باش يذوب السكر. ودوكا نقطعوا البرتقال شرائح لتزيين العصائر او البسبوسه. نقطعوها شرائح باش نزوقوا به التورتة تاعنا، ونديروه في sachet ونحطوه في congélateur. ودوكا نقشروا البرتقال ونقطعوه ونضعه في أكياس يستخدم للعصائر أيضا. نديروهم في أكياس نحطوهم في congélateur تانيك. القشرة ما نرميهاش، نخليها تيبس في الظل ماشي في الشمس، ونرحيها ونكهو بها التورتة تاعنا. بعد ما تركنا الخليط ليلة كاملة وحركناه مليح، في اليوم الموالي نصفيه ونحطه في كؤوس بلاستيكيه. هذه هي النتيجة تاعنا. donc هذا هو مركز البرتقال. دوكا نحطو في كيسان تاع بلاستيك معاهم بالغلاق تاعهم. الكؤوس بلاستيكيه دير 40,000، فيها 30 كاس مع الغطاء تاعهم. المركز تاعنا ما يترش بهالكيسان، هما محكومين بزاف بالغطاء تاعهم. نقدروا نديروهم في كيسان jetables ونغلفوهم plastique alimentaire كيف كيف. يعني اللي ما عندوش ما قادش يشري كيسان ديروه في كيسان jetables وغلفوه plastique alimentaire. وتاني plastique alimentaire ما يسربش المركز تاعنا. وهذه هي النتيجة تاعنا. قلت لكم ما باش نولع باقي في الصفايه، نخليوه نديرو في كاس تانيك بالك نحتاجو باش نزوقو به الحلويات تاعنا. donc هذا هو مركز البرتقال. اما مركز الليمون هو نفس طريقه مركز البرتقال، بصح كل لتر من عصير الليمون يحتاج كيلو سكر، لانه عصير حموضه اكثر من البرتقال. باش تفهموا، كل لتر من عصير البرتقال يحتاج 800 غرام من السكر، وكل لتر عصير ليمون يحتاج 1 كيلو غرام من السكر. نعاود لكم، لتر عصير برتقال 800 غرام سكر، ولتر عصير ليمون 1 كيلو غرام من السكر. قلت لكم الكؤوس البلاستيكية 400 دينار، فيها 30 كاس مع الغطاء. donc هذا هو المركز تاع الليمون تاعنا. حتى مركز الليمون البشور تاعو نقدر نخلوه باش نذوقو به الحلويات تاعنا كيف كيف. donc هذا هو كان فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم واستفدتوا منه. دوكا نحطو المركز تاعنا في congélateur، وما ننساوش الشرائح اللي درناهم قبيل مع بعض. donc هذه هي النتيجة تاعنا. ما تنساوش تشتركوا بالقناة وتعملوا لايك، وشكرا.